اسمح لي، بلاتي ما تحيدش، بلاتي نردوا واحد شويه باش الدراري يفهموها. شوف بالك الفرق. لا، حيت دابا ملي كتكون كتحفر راه باقي ال poteau تقدر تلقاه صحيح. انا مثلا هاد البلاصة هادي فيها l'asphaltage بحال هكاك، ياك؟ معاوده جوج مرات، ياك؟ على الاقل غتكون مدوزه واحد الشهر l'asphaltage. اذا دابا فاش كنحفر راني ها انت، ها هو la trace اللي شفنا البارح. ها هو هو هذا. هو هذا. ولكن الا رديتي البال هما على الاقل فايتينا بواحد 5 سنتيم. انت علاش خصك تقلب؟ شوف شنو غادي يبان لك تحت ال poteau لتحت. قريب لك trace اخر. غيبان لك trace اخر، الله يرحمك. ها انت شوف دابا شوف بدا كيبان لك هنايا لتحت، شتي؟ شوف. التراب هو كيمشي بعدا. اصلا كيمشي، فهمتي؟ خصو يمشي. كيمشي لان حيت هو باقي فين لا، هو اصلا كاين بالحجر. كاين بالحجر. فهمتي؟ دابا اللي حطوا هذا ال poteau هذا ما ضاماوش. شنو هي الضامه؟ داموش فيك. كتلوح التراب فوق من داك الحجر اللي درتي الاول. باش كدك. وخصك تضربو، ملي كتبدا كتضرب فيه كيبدا كيهبط، فهمتي؟ دابا بحال دابا هذا هو كتهزو ولكن مفكوكش بحال كاسر باقي. فين يمشي. باقي فين يمشي. اذا هنايا غادي نبدا نقلب انا هنا. لا، ما ديرش les tournevis، تخسروا ليه، نديروا ليه. لا، غادي باش نوريه. عطية المسمار، جيب المسمار، جيب المسمار. طلبني قبيلة قلت لي لا راه غنديروا المسمار، انا قلت لها جيب الطورنوفيس. ها هي الطورنوفيس هي هو كاين المسمار، شنو المسمار؟ شي هذا نحيدوه واحد شويه. نضربو هنا. عطوا. المسمار هذا ما لكم على قبلكم باش تستافدوا. علاش ضربتي هاد الجهة حتى هي؟ ماشي باش المسمار يدخل هكا. اتساع فين. هادشي على قبلكم تاو مروان. كنشكروكم. لا غيطلع فيه واحد اصاحبي. حيت انا هادو ديال الصوت ولا راه غيطلع باقي فيه هادو راه واحد. يلا نبدلهم، هادو راه يلا نبدلهم، انا ما كاين لا مال هذا راه والو. باقي صحيح، هذا ما راه انا من غيتحركش قبل ما المسمار. نمشي بعام بدلتهم. فهمتي؟ ولكن هذاك راه trace خصك تلقاه، هذاك هو الثقة ديال التقلاب. حنا دابا شتي الدراري كلهم اللي كيديروا بوطوات كتلقى عندهم دوك الطوموبيسات العاديين القدام، ولكن كتلقاهم مضي بحال المسمار. بحال poinçon كيولي كي une fois يدخل عاد تحطو مثلا بحال دابا هنا. ها انت دابا هذا ها هو كيزرق فيه ال poteau، شتيه؟ ها انت دير بيدك، دير بيدك، المسمار كيزرق فيه، دير بيدك ورك، شدو هك، شدو بحال باغي تخشيه. والحالة اللي كيكون ال poteau ما خدامش فيها. وكيزلق لك، كيزلق لك من السم. بحال بحال باغي في la graisse. مع اذا ما كاين شي كيشدش poteau فيه، قديم اذا باش ال poteau ما يشوفو. تخافش منه. مزيان مزيان. ما تخافش منه. والا كان كان مسوس راه غيدخل. باين بالك راشي راشي. الا كان مسوس une fois كتحط عليه المسمار كيشد فيه، عاد تورك يدخل، ما بقاش ديال الطلوع، كتلقى 100% شاده عضلي. وهذه زعما اللي ما كيحفرش عليه على الاقل واحد 10 سنتيم بحال هكايا ويقلبوا، عرف راسو بلي راه خدام مع الله. وصح حنا قرينا غير كتجي كتضرب هنا. لا لا، راه حنا ما تنحفروش. ما كنحفروش عليه. عشان التجربة تلعب دور.